بسم الله الرحمن الرحيم. والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت. صدق الله العظيم. والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها كذلك النشور. من كان يريد العزة فلله العزة جميعا إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه. والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور. والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا
والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها كذلك النشور والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض
كذلك النشور من كان يريد العزة فلله من كان يريد العزة فلله العزة جميعا إليه يصعد الكلم الطيب والعمل والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور من كان يريد العزة فلله من كان يريد العزة فلله العزة جميعا إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه. من كان يريد
والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور. صدق الله العظيم. والله خلقكم من تراب ثم والله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا وما تحمل من وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب إن ذلك على الله يسير إن ذلك على الله يسير والله خلقكم من
والله خلقكم من ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه والله وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب إن ذلك على الله يسير إن ذلك على الله يسير وما يستوي البحران وما يستوي وما يستوي البحران هذا
وهذا ملح أجاج وما يستوي صدق الله العظيم. وما يستوي البحران وما يستوي البحران وما يستوي البحران هذا عذب وهذا ملح أجاج ومن كل تأكلون لحما طريا وتستخرجون حلية
وترى الفلك فيه مواخر لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. يولج الليل ويولج يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ذلكم الله ربكم له الملك. ربنا يكرمك ربنا يكرمك. والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل يولج
والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير. والله الغني والله هو الغني الحميد.
إن يشأ يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. ولا تزر وازرة وزر أخرى وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير. وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور وما يستوي على دماغي الله يكرمك يا سيدي عليك يا مولانا. وما يستوي الأعمى ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور وما يستوي الأعمى والبصير
إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور. صدق الله العظيم.